اقول علي دفعني هسه. ها؟ دفعني هسه رايح على ديدي. قبل شويه دافع اعطيك اياها تحكي اياها؟ اي قال سيدي شي الضابط. الو عباس شلونك؟ شلونك؟ شلون الصحة؟ شلونكم بعد؟ الله يسلمك شكو؟ هسه دفعني الدفعه. منو؟ هذا علاوه بالبنزين بيدي. شو قد دفعك؟ هسه دفعني. لا والله هسه راح اطلع على مفرزه يجيبوه. بيدي بدل ورايح على جعفر دا كتله. زين امه وين امه؟ امه هنا مسجونه. وين مسجونة؟ يمهم يا مركز. هنا يم الولد. صدق؟ والله وش تسوي ام الولد؟ بالفي هجومنا. اقول لك بس يحجون عليك هي انت جاي تحكي عليك. اي يقولوا عباس ساقطه. شفت؟ إي والله صحيح انت ساقطه؟ هي لو عندها غيره إيه؟ ما يفرقون بديوسها. لا ما أنا مرة كبيرة عمري 75 سنة، زماننا ما دورنا. يقولوا عباس تدور وعلوين. ايه ندور حلوين ولا البربوق. تقولوا عباس كانت راقصه. ايه القصة اعرف ارقص. والله يقول ده شيء خفيف في الثوب ووصل. اقول لك قولي هدومنا كلها مال جعفر من باقي؟ وهو علاوي وإذا كنت انت جايبين وجايب لحم وجايب 75 وجايب صوتين. حسوا على موجود يبيع مازال لا بالبيت؟ لا هنا يم هذول من امه؟ مو كان يم هذا سعد. هسه راح اطلع مفرزه يجيبوه. بيجي جعفر امدين يقول اندعالك. هذه كنت جعفر خلاص. منو علاوي؟ ايه يا احلى الداري. والله هسه راح نجيبه ونكتله، بس تجين انت لازم تحكي لنا الحكي قدام علاوي. هسه سويت انت لو قلت ما تسعد تفوق من حالي. ها؟ حد سعد شان قال من ورا حلوه تفوق. هسه راح نخابر على علاوي ونخليه يجيبوه. عباس انت وين هسه؟ يم الولد جيب على هاي الحجيه على فلوس. يا ولد يا ولد. اليمن الحراس. وين هسه امه يمك؟ هنا قاعد على دلني هذه شوف انت الخالد. ها سيدي. احكي يا ايش بيك؟ انا هذا علاوي انا على ابو علاوي جيبوا لي اياه. عم عباس وين صرتي؟ احكي عباس هذا زي السيارة وصلت؟ بعد واصلين. السيارة وصلت السيارة البيضاء؟ ها؟ هياته مو بعدين. ايه حياتي. عباس ها جاي ام علي تحاكيك. وين هي؟ يم يجيبوها. عم العيارة مربوط ليه؟ القعبة. بعدها خلص بعدها. ليش تسجن ام عباس؟ انا سجلتي؟ انت لو هاي المرة الباقي بالنسبة لهم. امشي قحبة. امشي قحبة امشي مربوب. انت لو عندك غيره ما يفرقون بديوسك. انت صارت امشي بلعت الحيل. امشي على ابوك يا ابو كلها قصة. يا ابو نياتك. انت الحراس قلت لهم تعالوا تفضلوا. كل واحد يلقي له قصة. عليتوا على خلقتك. قحبة خزيتوا العالم. امشي ساقطة. ما امشي على ابوك يا ابو عشيرتك. لا اخذت ولي. خلص من عندها. قلت له